السلام عليكم ورحمة الله إخواني المشاهدين، مرحبا بكم في هاد الحلقة هذه. هاد الحلقة غنطوروا يعني باش القيمة باش كيتقام الزليج بالسلعة ديالو، بال main d'œuvre وبالمعلم ديالو، يعني complet جميع التكاليف باش كيتقام الزليج compacto 120 على 60. يعني باش يتقام المترو ديال الزليج القيمة ديالو شحال يتقام بخدمته بسلعته بكلشي ليه. يعني كاين واحد 40 درهم ديال الرملة، 40 درهم ديال السيمه، 40 درهم ديال الكولا، 15 درهم ديال ما بين ال clips وال mastic، وواحد 110 درهم ديال المعلم، وواحد 230 درهم هذيك باش تشري الزليج، يعني 230 درهم ديال الزليج compacto. يعني المترو كيتقام ب 480 درهم حتى 500 حتى 550 على حسب النوعية تاع الزليج ولا حسب النوعية تاع الخدمة. ومرحبا بكم، مازال ان شاء الله عندنا شروحات اخرين في الاثمنه ديال ال chanfreinage، ديال les caniveaux، ديال les vasques. مازال عندنا شروحات جداد. المهم المعلومة اللي كنتمناو ياخذوا الناس هو شحال كيتقام mètre carré. Mètre carré كيتقام ب 500 درهم، 600 على حسب النوعية تاع الزليج ولا حسب la charge غيكون في الارض ولا حسب الكولا اللي غتخدم بها. هذا هو اللي بغيت نقول، وتبارك الله عليكم، تحية لكم.